السيدي ديالي غيكون. فاهم، لكن انا ادعي معاك. ماشي. لي لا لي لا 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 لا. الخيل. الخيل والبيل والبعانك. شفت الخيل؟ هو ده عشان عشان تأمين المهرجان. ماشي يا عم، افرحوا يا باشا وفرحوا الناس، ويا رب الناس كلها فرحانة. يفرحوا بإيه؟ الناس كلها حلوة. احنا ما بنفرحش، احنا مع القضية الفلسطينية واخواتنا. خلاص يا عم ما تفرحش. على اليسار؟ صح، خليت انا ال localisation. يا سلام عليك. عادي. مهرجان الجاز، جاز كازابلانكا. جازابلانكا. جازابلانكا. صح. نجي ولد جاز تقريبا بكره اخر يوم. بكره لازم نجي له بكره. شفته مولع. لازم هيبقى مولع، علاش ما يكونش مولع؟ دي الحتة دي اسمها ايه بقى؟ انفا. دي كذا انفا. كذا انفا. وده القطب المالي قدام. ده القطب المالي. عيب عليك. كله ده القطب المالي. عيب عليك، عيب عليك. صح صح، القطب المالي. انا شفت هذه العماير قالوا لي هذا القطب المالي، ما زلت عاقل عليها. الاشارة على اليسار صح؟ ايش من الاشارة؟ اشارة المرور الجاية. كان عندي مدرسه كنت ادرس التلاميذ هنا. هي الجاية على اليسار. المدرسة مونديابوليس هي غيبنيو هنا. العام الجاي رايح قدام. كان عندك الخطوط الملكية هنا، المدرسة ديال الملكة على اليسار. ايوه ما كيحلوناش. شوف اللي جاية دي على اليسار هتاخد شمال. اللي جاي ولا اللي وراها؟ لا هي دي بتفضل واخد direct نيشان. direct. ما تبصش يمينك ولا شمالك. ماشي. غير يوقفك واحد يقول لك تعالى موديك عند بابا، تقول له لا، تفضل ماشي طوال. يديني عند بابا، اديك السندباد. عارف السندباد؟ سندباد قمت برحله. واش عزيز عندك ولا واش عزيز عليك هاد السمية ولا لا؟ حيت يعني كنت كتخدم عندهم وكذا. لا، اسم المدرسة سندباد. ولحم كتافك من خيرهم وكذا. اسم المدرسة قديم في 2002 سندباد. ودابا ما ولاش؟ لا، اسمها سندباد، المدرسة اسمها سندباد. شفتها بعينك؟ شفتها. ماشي. بس الامور تمام الحمد لله. الحمد لله. direct. بص على طول طوالي. حافظ انت يعني؟ لاعب عليه. وانا قعدت هنا. لا لعيب، لا والله لعيب. وانا قعدت هنا شوية. لا قعدت كثير يا حبيبي. ده انا دلوقتي خلاص، كل سنة وانت طيب. والله لعيب. عيب عليك. ده انا اوديك سيدي مؤمن ورجعك. مش مؤمن. اديني 60 دقيقة يا سيدي مؤمن. انا رجعك سيدي، اوديك سيدي مؤمن. تعرف في سيدي مؤمن اماكن كده. تعرف ان سيدي مؤمن فيها العبير، فيها العبير. مكان بسيدي مؤمن اسمه العبير، تعرفه؟ اسمه العبير. كاين في مكان زرابه. شوف كاين مكان في سيدي مؤمن اسمه الشيماء، تعرفه؟ شيماء؟ كاين. عمارة. عمارة؟ في مكان اسمه زرهون، تعرفه؟ عارف الزرهون والزرقطوني. الزرقطوني والشارع المغرب العربي. يا عم انا دزت من مولاي رشيد، صافي سالين. مولاي رشيد هو كلشي. لا مولاي رشيد مو كلشي. وكفاية ان انا كنت في الحي المحمدي دلوقتي. والحي المحمدي عادي. ورحت تروح درب سلطان، اديك دارنا بدرب سلطان تشوف الاجواء كده. مشيت الازهر. الازهر عادي. كازا كلها عادي الان. ماشي يا معلم. شبط الهراوي. وزكاش ميريكان. غنمشيو للميريكان. لا، في عندنا مكان بنرمي فيه الزبالة اسمه زبالة ميريكان. وفي اماكن. شوف في واحد في دوك الناس اللي يسوهم ساكن direct. لهم شي طوالي. غيطلب لك واحد. شوف عندك، لا لسه مازال عنده كيلو ونص. لا ما فهمتش انا. اسمع في اماكن بكازابلانكا. لا ما راحش خاصة ما تقولش اماكن. لا كبيرة ديك. لا في اماكن في كازابلانكا. والله العظيم غادي. لا كانت واحد دابا كان في كازابلانكا دور الصفيح. الاماكن دور الصفيح نقلوهم. اعطوهم تعويضات وكذا. زي عندنا. ماشي. الاماكن اللي نقلوهم فيها اسمها الهراويين، الشيشان. الشيشان. اخطر المجرمين. لا اله الا الله. الولفانيش. الولفه دابا ولات عامرة les Africains. غادي في الافارقة. شو راه اسمايس اللي كاين في الرحمة ما تشوفوش بشي 15. الرحمة راه مدينة. مدينة الرحمة. لا راه فيها دابا الرحمة. فيها واحد القنت من الهي وفيها ديك ال départ من هنا من جهة كذا الهي على اليسار. الهي. ما والو. شفت الحديد بقى اللي هو على، شفت على الحديد اللي هو على اليمين ده؟ ده ما تلاقيهوش في مصر ابدا. ماشي. احسن نقول نيشان. مش نيشان. لهيه كنت واقف مع واحد قلت له الشخص ده، قال لي لهيه سير لهيه. زيس. زيد. لا زيس ديال l'anglais. الدارجة باش تولي صح؟ زيس ديال l'anglais. l'anglais زيس. زيس. ديس. وزوس. this is those. those. دوش على اللحظة يعني كثرة الاشخاص those. هذا خدام عندك. Those. كاين خويا نهضر معاه بالدارجة فهمتي، نبدا ندخل نخرج انا وياه في الهضرة غيبقى بعد ما يشوف لي. استوعب حتى هو شوية اللغة. كوبس لا باقيش. صافي مزيان. شي معنا انا نبدل معاك حتى هو اللغة. وراه كيدوي معايا بالعربية، وراه كيفهم المغربية. والله العظيم كيدوي بالدارجة مزيان. خاصو يشد معانا الدارجة. تسلم يا معلم عبد الرحمن. كندوي معاك انا باش؟ باش؟ الدارجة. نيشان. المصرية عندي مطحطحه. ومش لازم تدوي بيها. انا ما كنهضرش بالمصريه. شوية المصرية ديالي شوية. انت شوية حيت المصري عادي. اي حد يتكلم. الافلام وكذا. شوف شنو هي واحد اهوج. اهوج يا اهوج. اهوج دي مش مصري. لا كلمة عربية. كلمة عربية ولكن باللغة العربية لو فصحى كيقولها كلمة اهوج هي مسطح. اهوج كيقولها بزاف. انا مش اهوج. يعني انا مو عبيط. والدحيح كتعني شي واحد مثقف. واحد مثقف. عنده مثقف. واحد مثقف. عادي. الدحيح. الدحيح لا كلمة الدحيح لا مو الدحيح مو الشخص. كلمة الدحيح اللي هو كيقرا قراي. ولا هو القراي. يقول لك الدحيح يعني قراي. كيكرد الناس اللي كيلبسوا نظاظر بحالي. الدحيح ماشي هو كشخص ولا كبرنامج. هو حيت هو قراي. هنا ليه؟ هنا. اقف هنا. ايوه الحانوت هناك هو ده. راح تخش لوحدك. امشي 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 هنا. بس هو ده. ايوه يا عمي شوف الشارع ده اهو. ايه ده؟ الخزانة. جنازه موت في حد مات. يبقى همشي من الشارع اللي جاي ده. وادخل يمين. الشارع موت. بعيد كده بعيد. لا الشارع اللي جاي ده انت هتاخد بقى تمشي عندك rond-point تاخده وارجع وترجع. لا ما عايش ارجع. صافي خد يمين تطلع على عين دياب. انا مشيت نشان تاخد عين دياب. حلف ولا شوف دوز من هنا دوز من هنا دوز من هنا.